الياس بده يعرفنا اليوم على آليات لعبة الفورتنايت. الياس بدي انزلك على اليوتيوب، تمام؟ تمام؟ يلا بينا. ورينا الأزرار كيف بتتعامل معها. عايش بتعص، يلا. هذا بدمس، هذا البطاق. هذا اللي بيبني، كلهم بيبنوا. تمام. كل واحد من فيش نتن. هذا هذا الثلاثة بتكون 1 2 3 4. عددهم 4. شجرة، شجرة خدها. خذ سبايدر مان. ايش هيك بتختار الياس؟ الأسلحة؟ لا. ها. الزي تبعها. الزي؟ اه. الزي، الزي بتاعي. بديش. اخترت هذا انت؟ اه حلو نادر. خلاص اديك حلو. بتعرف ترقص زي هيك زين؟ زومبي وهدول زومبي. زومبي. اه. هدول اصحاب هذا. لا ما عندي هذا لونه حقيته، بس اللون فيه له لون ذهب. شو هذا؟ هذا الشخصية. حلو هذا. بدهم يعضوا. بتطول لما تبدا هي؟ النت. هذا سرعة نت يعني. لا هي زي هيك المفروض جير التحميل، ما فيش النت مش قوي. هاي موزة. هيك بلشت؟ يا صاحبتي موز. ما دام ما تضربوا في المصاصة كل. هيك بتلعب فردي انت؟ لا فرق. هذه ما هذه المنطقة أكثر شيء بحبها. بدك تنزل على مدينة انت لقيت؟ لا تربح. بديش انزل والله، سامحني. في بابا في أسماك بالبحر. اه طبعا. وهذا لا في كان سمك قرش، هو بيقتل بدمج من دمك 70. لا وين؟ معاي ناس، معايا كتير. شوفوا كم من واحد اللي عليهم علامة أصحاب، هذول ضدي. اللي عليهم علامة معك؟ اه هذا الدور أكتر دور بحبه. يا رب ولا حد ينزل ولا إيه هنا هون. ايش هذه؟ درع. درع؟ اه درع. انت حافظ الاماكن بتكون ولا مبينات على الخريطة؟ البيانات والحفظ. صندوق هيكل. اوه. طلع 1000 مليار مليار مليار. اسكت يا زلمة. طيب. ايش هذا؟ درع برضه عشان طلع درع صار منه. شو؟ طلع درع كم صار؟ الماضي ماتت استشهدت. هيك بتاخذ حجار؟ هذا كله تجهيز ها؟ والله اللف سريع طلع. بدل الاشتباك؟ لا عادي بقدر زي ما بدي. يا رب تعالى ولا بيمشي. ايش هدول؟ أصبر أصبر. أسلحة؟ في سفينة، هاي سفينة شايف هاجت عليها. ايش هذه السفينة؟ تقتل هذه بالطخ. في ناس بيكونوا راكبين جواها. قدم قدم قدم. ايش هذا الياس؟ خشب؟ لا دم دم صح، قاعد برمي دم. خلاص صاحبة. صح. مبسوطة زين؟ نعم نعم. نعم نعم. ايش هذا طيب؟ فنشت كسر الدار يا زلمة. كسر التخت. شو السلاح؟ أنا في واحد صح؟ سيارة سيارة. مات. في واحد فيهم. في واحد. ايش هاد الاعدادات؟ هذا برتب الأسلحة. ترتب الأسلحة؟ في حدا. فيش حدا. صعب لعيب أول بأول بقتل. بقول لك الياس. كيش الياس؟ في حدا. لما بدك تبني جدار تركب عليه على هو بتعوص. يا؟ لما بدك تبني الجدار هذا. بالحيطة. السيارة خدها. خلي السيارة. بديش. ليش يا زلمة؟ هذا واحد. قتلته؟ لا هذا مش واحد، هذا الوحوش. بعد عني. هي ليه ما؟ لا لا. بدي اروح للعبة، تديني موارد، تديني لخ، واحد من هنا. ولا حد يجي عندي. اللي بيحكوا هدول live مباشر؟ هدول اصحابي اللي بيحكوا. بدك تنزل فيديوهات على قناتك انت بعد هيك؟ تمام؟ طيب استنوا الياس على قناته، بحط لكم اياها في الرابط ان شاء الله.